السلام عليكم. رجعنا لكم في فيديو جديد غادي نشوف فيه التتمه ديال لي فيديو اللي فاتوا ديال البيولوجي سيلولير. هذا هو الفيديو الثالث اللي غنشوفوا فيه لي فيروس. يلا على بركه الله نبداو. ودابا غادي ندوزو لثالث نقطه واللي هي اخر نقطه في هذه الانترودكسيون اللي هي لي فيروس. لي فيروس عندنا les virus sont des particules de très petite taille، يعني هما ماشي سيلول وانما بارتيكول اللي كتكون لا طاي ديالهم صغيره بزاف، يعني ما بين 0.1 حتى 0.2 ميكرومتر. Leur découverte a été liée à l'utilisation des techniques biochimiques récentes. باش نكشفوا عليهم او على الوجود ديالهم في شي حاجه خصنا نستعملوا تقنيات بيوكيميائيه حديثه. بالنسبه لهاد لي فيروس هما ne sont capables de se multiplier qu'à l'intérieur d'une cellule، يعني ما يمكنش ليهم يتكاثروا الا داخل ديال واحد لا سيلول اخرى اللي كتكون يا اما سيلول بروكاريوت او لا ايوكاريوت. دونك هما دي باراسيت اوبليغاتوار، يعني متطفلين، يعني ضروري انهم يكونوا داخل ديال واحد لا سيلول اخرى اللي اما كتكون يا اما بروكاريوت او لا ايوكاريوت باش يقدروا يتكاثروا. بالنسبه لاسوسياسيون اللي كيديروا مع لي سيلول الاخرين، فيروس سيلول هوست، يعني الفيروس والسيلول اللي كيتم التطفل عليها. Une information génétique sous forme d'ADN ou ARN، يعني l'information génétique المعلومات الجينيتيك ديالهم كتكون يا اما على شكل ADN او لا ARN. ديكزامبل ديال لي فيروس اللي كيتسببوا اللي معروفين بسبب الامراض اللي كيتسببوا فيها، بحال ليكزامبل ديال اورتومي كسوفيروس اللي كيتسبب في لا غريب اللي هي الانفلونزا. عندنا المثال الثاني ديال هاد لي فيروس ديال لي باراميكسوفيروس اللي كيتسبب لينا في الرجول اللي هي امراض ديال الحصبه. وعندنا اش اي في او لا الفي اي اش اللي كيتسبب لينا في السيده اللي هو فقدان المناعه. عندنا اخر مثال غنشوفوه هنايا، عندنا بيكورنا فيروس اللي كيتسبب لينا بوليوميليت عفوا اللي هو شلل الاطفال. وعندنا هنايا لي ديفيرون فورم ديال لي فيروس، يعني لي فورم اللي ممكن ياخذهم واحد الفيروس. كاين بزاف دابا لي فورم، ولكن هنايا حنا مقتصرين على 3 لي فورم. عندنا هاد الفورم هادي كتكون هادي هي الكابسيد، كيكون هنا الداخل ديالها كيكون لاسيد نوكليير او لا ADN او لا ARN ديال هاد الفيروس. عندنا هاد الشكل هذا، وهذه عاوتاني هي الكابسيد اللي كاين داخل ديال هاد لاسيد نوكليير. هنايا درنا كمثال يعني كاين داخل ديالها. وعندنا عاوتاني هاد الشكل اللي كتكون هذه كابسيد وكيكون هذا لاسيد نوكليير. واحد الدويرات صغار اللي كيكونوا لنا هاد الكابسيد كيتسموا كابسومير. الفيروس عندنا دو سيكل على حسب كيفاش غادي يكون. عندنا مثلا السيكل ليزوجين اللي كيدوز لينا من 4 ديال المراحل. كتكون عندنا واحد البكتيريوفاج اللي كتحط فوق واحد لا سيلول هوت، وكتسمى هاد المرحله
المرحلة ديال لاتاشمون، يعني ارتباط ديال هاد البكتيريوفاج مع هاد سيلول هول. في المرحلة الثانية عندنا لانجيكسيون. في المرحلة ديال لانجيكسيون كيتم فيها الحقن ديال لاسيد نوكليير ديال هاد بكتيريوفاج في هاد لا سيلول. هذا الجينوم ديال هاد لا سيلول هوت، هذا الجينوم ديال هاد البكتيريوفاج. في المرحلة الثالثة كتوقع الانتغراسيون، اي الاندماج ديال هاد لاسيد نوكليير لادين او لا ار ان ديال هاد البكتيريوفاج مع الجينوم او لا دي ان ديال هاد لا بكتيري. كندوز المرحلة الاخرانية اللي هي ملتيبليكاسيون سيلولير. فهاد الملتيبليكاسيون سيلولير اش كيوقع من بعد ما تتم الانتغراسيون ديال لاسيد نوكليير ديال البكتيريوفاج مع ديال هاد لا سيلول، كيتم التضاعف ديال هاد الخلية، وكل خلية كتعاود تضاعف. يعني في الداخل ديالهم كاين جينوم ديال هاد البكتيريوفاج اللي كيتم المضاعفة ديالو فين ما كتتضاعف هاد الخلية كيتم المضاعفة ديال هاد لاسيد نوكليير او لا دي ان ديال هاد البكتيريوفاج. هاد السيكل كيتسمى سيكل. دابا غادي ندوزو للسيكل الثاني ديال هاد ليفيروس اللي كيكون عندنا حتى هو كيبدا بلاتاشمون. كتجي واحد البكتيريوفاج كتحط فوق واحد لا سيلول هوت، من بعد ما كيوقع هاد لاتاشمون بيناتهم كتجي المرحلة الثانية ديال لونطري ديال اللي كيتم فيها لانجيكسيون ديال لاسيد نوكليير ديال هاد البكتيريوفاج في هاد لا سيلول هوت. من بعدها كدوز المرحلة الثالثة ديال الريبليكاسيون. هنا ماشي بحال في السيكل ليزوجين، لان هاد المرة الريبليكاسيون كتكون ديال اجزاء ديال هذاك الفيروس. كيتم سميتو كيتم ريبليكاسيون ديال اجزاء ديال هذا الفيروس انطلاقا من هاد لاسيد نوكليير اللي تم الحقن ديالو في هاد لا سيلول هوت. كيتم مضاعفة ديال هاد لا ار ان ولا لا دي ان، ومن خلاله كتم مضاعفة ديال هاد الاجزاء ديال هاد الفيروس. كيف ما كتشوفوا هنايا كاع الاجزاء ديال الفيروس كتم الريبليكاسيون. من بعدها كتجي المرحلة الرابعة اللي هي لاسوسياسيون اسامبلي، يعني لاسامبلاسيون ديال هاد الاجزاء ديال هاد الفيروس كيتم التجميع ديالهم. يعني كيتجمع كل فيروس مع الاجزاء ديالو كيولي كامل، كيولي مستعد انه يخرج. من بعد كتجي المرحلة الخامسة. في هاد المرحلة كتنفجر لا سيلول هوت، يخرجوا منها هاد لي فيروس. كيف ما لاحظتوا هنايا كتنفجر هاد لا سيلول وكيخرجوا هاد لي فيروس كيتحرروا بواحد العدد اللي كبير مقارنة مع البداية ديالو. هاد كيتسمى سيكل ليتيك ديال هاد الفيروس. كما كتلاحظوا الفرق بين هنا وبين السيكل ليزوجين، هنا كيتم ابليكاسيون ديال اجزاء ديال الفيروس ومن بعد كيتم التجميع ديالهم، كتنفجر الخلية وكيخرج. العكس ديال السيكل ديال ليزوجين اللي كيتم فيه المضاعفة ديال البكتيريا اللي كتكون اصلا في الداخل ديالها حاملة لهداك
لاسيد نوكليير ديال الفيروس، الفرق بيناتهم.